في الزمان الماضي بالبادية، وكان رجل كريم، شاعر وكريم، والقهوة في بيته مستمرة دائما، عنده قهوة ويسوي قهوته ويشتغل هو بنفسه هو اللي يسويها، ومن كثر ما يسوي القهوة ويشتغل في القهوة ويشيلها أحيانا معه، علقت ريحة القهوة والهيل والعويدي والزنجبيل في ملابسه، وليها مرة أو جاء في المجلس يشمونها الناس فيها ريحة طيبة، والناس هذاك الوقت ما عندها عطورات ولا عندها طياب زيها الحين، ريحة الشاعر عايد يعني باستمرار، ريحة قهوة ولا هيل ولا عويدي، المهم أنها تطلع في ملابسه. وفيه ناس ما يعجبهم العجب، تلقاه رجل بخيل ورجل ما له شيء، ما له يعني فعلا يذكر به، وعلى قول الزلامي لا فاعلم فعلك ولا هم جنبك، يعني ليتك تسلم من شره، يعني ما يترك الناس في حالها، وهو ما يسوي مثل الناس ويعمل العمل الطيب ويقدم العلوم الزانة وعلوم الريجي، تلقاها بخيل وأقشر ولا في خير، ومع ذلك ممتحن خلق الله، ما يخلي أحد في حاله، اللي قال كريم قال هذا ما يعطي، واللي قالها واحد يعطي لله قال هذا رياء وهذا منافق، يعني خير ما من خير والشر أجنب، حسود حقود، ما يبى الناس فيهم خير، لأن ما في خير يبى الناس ما فيهم خير. يوم من الأيام في مجلس كبير عند ربع عند جماعة الشاعر عايد الهذلي، وجاك مسيرا على ربع، ومجلس مليان مليان من الرجال من كل بد على مقام، ويوم دخل المجلس وسلم على الرجل اللي أولاً يسمع واحد منهم يقول جاكم بريحة، جاكم بريحة، أرياح وشي، ريح قهوة وهيل وعودي، ريح يعني ترفع رأس الرجال، ما هي بريحة كريهة، سمعها وتعد يسلم، وجات في خاطره نظر للرجال هذا، ما هو من الرجال الطيبين اللي تدمح له الزلة، وإلا جات على قول الله في الغيداني إن جات من طيب شقها على الطيب خلها تمشي لها، لأن الطيب يعني الطيب والرجال اللي علومه طيبة وفعوله طيبة حتى لو جاء منه غلط تمشيها له، يمسحها طيبة لأنه طيب، هي حصل من خطأ جعلها في دراسة، لكن اللي جاتك من واحد ردي ولا في خير، هذا اللي ودك يحاسب على الكلام ويبك يقطع لسانه. سمع الرجال وسلم وخلص، يوم خلص وراح من المجلس اللي وراه، يوم قعدت تحز في صدره وقعدت تاكل وتشرب معه، قام وسوى له قصيدة يذكر فيها فعله ويذكر اللي صار ويمدح ربعه هذيل، وهم يستهلون هذيل وكفوا ويستهلون المدح، عاد يقول في القصيدة كم سنحاني على الهرج مجراح، يدق بلا جواد والحيلواني، يا البايه أنا ما تعطرت برياح، يا كود ريح الهيل والزعفراني، وريح العويدي في دلالي اليفاح، ومخالطة ريح الزباد العماني، وقصيرتي ما كثر عليها التلماح، لغاب وليها عليها الفماني، وقصير بيتي غالي لن ينزاح، أدعيه للكرمة وجيه اندعاني، أفزع معه بالحال والمال وسلاح، سوي روحي فالخفا والبيان، ربعي هذيل مربحة كل مصلاح، والله نعم شرايت الغالي من المغلواني، ذبحت الحل لجن طفاح، لجن عصير إلى عبن العناني، وإن جاء نهار صار بعج وصياح، يرون حد مرحفات السنان، كم واحد من ضربهم بلق طاح، يصبع عليها الطير يزعج غواني، وسلامتكم.